بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. خوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في جزء جديد ديال ال cours ديال l'optique géométrique. غادي ندويو ان شاء الله في هاد ال partie على ال miroir plan. يلا نبداو. Définition: Un miroir plan est une surface plane S réfléchissante, existence d'un rayon lumineux réfléchi décelable. ال miroir plan راه هي واحد la surface اللي كتعكس ليا les rayons lumineux. ملي كنقول كتعكسهم، يعني كدير ليهم réflexion totale، حتى rayon ما كيخترق ديك la surface. هذه هي ال miroir plan. L'image d'un point, soit A un point lumineux envoyant ses rayons sur un miroir plan M. Un observateur O est situé du même côté du miroir que A. نتفاهموا بعدا على واحد الحاجه. Physiquement، الا بغيت نشوف شي حاجه، هذيك الحاجة راه هي اللي كترسل des rayons لهاد l'observateur. مثلا العين، الا بغيت نشوف شي حاجه، ديك الحاجة هي اللي كترسل les rayons. هما ملي كيجيو للعين، هذيك هي الرؤية physiquement. دابا نزيدو نكملو. Le point A possède une image A prime. بعدا نتفاهموا، هذه دابا هي ال miroir plan. ال construction ديال l'image دائما كتكون symétrique. هنا ها هي، دائما عندي هنا A، الا بغا نرسم l'image ديال ال point A كتكون symétrique. ها هي symétrique par rapport au miroir، ها هي A prime بنفس المسافه. هذه ال construction ديال شي point. قلنا le point A possède une image A prime observable par tout observateur O. قال لك هاد ال point A عنده واحد le point وعنده واحد l'image A prime اللي يمكن يشاهدها. شكون اللي يمكن لي يشاهدها؟ شكون هما اللي يمكن يشاهدوا؟ L'observateur يمكن يشاهد بواحد ال condition: si tous les rayons réfléchis par M issus de A semblent provenir de ce point A'. هاد l'observateur الا بغا يشوف ليا هاد ال point A prime، خاصو يتعرض لهاد ال rayon اللي جاي. هاد ال rayon ملي ضرب هنا ونعاكس، الا بغا يشوف l'observateur خاصو يتعرض بحيث انه كيبان ليه هاد ال rayon بحال جاي من هاد ال point A prime. هذا هو الشرط. D'après les lois de Snell-Descartes, le rayon AH perpendiculaire à M est réfléchi sur lui-même. هي هادي loi de Snell-Descartes ديال réflexion. دائما ال rayon ملي كيكون perpendiculaire على la surface، soit غادي يدوز وما غيطراش ليه حتى انحراف، soit غادي يرجع في الحالة ديال ال miroir، لحقاش ال miroir كتعكس ليا كاع les rayons، كدير ليهم réflexion totale. Donc ها هو جاي، غادي يضرب في H، غادي يرجع. هذا بالنسبة لل rayon AH. Tout rayon AI passant par I est réfléchi symétriquement par rapport à la normale IN selon IR I كتساوي R. هذه قلنا في الفيديو اللي فات، قلنا دائما ال rayon incident ملي كيضرب في واحد ال miroir كينعكس بنفس الزاويه. هاد الزاوية هي هذه، I كتساوي R. دائما ال réflexion totale، l'angle d'incidence هي l'angle de réflexion، هي هذه I كتساوي R. Pour un observateur O quelconque, le rayon IR semble provenir d'un point A' symétrique de A par rapport à M. هاد l'observateur كيبان ليه هاد ال rayon IR، IR هو هذا ال rayon IR، كيبان ليه جاي بحال جاي من هاد ال point A prime اللي هي symétrique، اللي هي la symétrie ديال A par rapport au miroir. ندوزو دابا ال propriété. Un miroir plan donne d'un point A une image A' symétrique par rapport au plan du miroir. هادشي قلناه، دائما l'image كتكون symétrique par rapport. Par rapport au miroir. Le miroir plan est dit stigmatique car l'image de tout point de l'espace est un point. ال miroir plan بحدها كتميز بواحد الخاصيه، كنسميو هذا ال miroir كنسميوها stigmatique، بحيث انه كل point كتعطينا point اخرى بنفس les dimensions. Point ولا نقولوا objet، دائما فاش كندير objet، فاش كندير l'image ديال واحد l'objet بالنسبة لواحد ال miroir، كيعطيني داك l'objet symétrique وبنفس les dimensions، ماشي كيصغار، ماشي بحال الحالة مثلا ديال ال miroir sphérique. ال miroir sphérique كتقدر انه الحجم ديال هذاك l'objet يصغار. ولا مثلا في les lentilles عاوتاني كاين les lentilles convergentes و divergentes، داك l'objet les dimensions ديالو يقدروا يتعدلوا. دابا في الحالة ديال ال miroir plan كتميز بهاد الخاصية ديال l'astigmatisme. كنسميو هاد ال miroir miroir stigmatique، يعني ان l'image كتكون نفسها هي l'objet اللي درنا ليه الصورة ديالو. Remarque, c'est le seul système optique à posséder cette propriété. هادشي قلنا، هذا هو ال système الوحيد اللي عنده هاد ال propriété. ندوزو دابا l'image et objet réel et virtuel. دابا غندوزو لواحد الحاجة اللي هاد الحاجة هي شوي هي سهلة ولكن راها مهمه. هي امتى كنقولوا على l'objet راه réel ولا virtuel، ولا l'image امتى كنقولوا عليها راه réelle ولا virtuelle. هنا دابا بحال غنثبتوا دابا المصطلحات. Considérons un objet ponctuel lumineux A face au miroir M, c'est un objet réel. يلا تبت معايا. دابا عندك دابا واحد l'objet، ها هو واحد l'objet A قدام المرايه. ها المرايه، ها الظهر ديال المراية هو هذا اللي على اليسار. المراية قدامها واحد l'objet A. هاد l'objet A كنقولوا ليه objet réel، حقيقي، objet réel. هذه الاولى. Pour un observateur O, les faisceaux de lumière issus de A semblent en fait provenir de l'image A'. ها هي، هادشي كنا قلنا. هاد ديال دائما l'observateur لا بغى يشوف l'image ديال هاد A خاصو يتعرض لهداك ال rayon ولا دوك les rayons اللي كيبانوا بانهم جايين من l'image A prime. ها هما les rayons بحال اللي جايين، هاد les deux rayons ها هما، ها بحال كيبانوا جايين من A prime. هذه هي ال condition باش l'observateur يشوف l'image. Or, aucune énergie lumineuse n'est émise en A'. هنا في هاد ال point A prime، هاد ال point A prime ما فيهاش des photons. Les photons concentrés، وهاد les photons اللي كانوا جايين والعكس هنا فين concentrés؟ هنا في ال point A. Donc l'énergie ديال هاد les rayons concentrés هنا في ال point A. Donc A prime ما عندنا فيه ما فيه حتى شي حاجه. On dit que A' est une image virtuelle. Donc هنا كاين عندنا الوهم، ما كان عندي حتى شي حاجه، donc راه image virtuelle. دابا ندوزو للحالة الثانيه، والحالة الثانية هي اللي بزاف ما كيفهموش ليها الطلبه. يلا ركزوا معايا غير شوية وغادي تفهموا. يلا النقطة الاولى اشنا هي؟ باش تكون الحاجة réelle، الحاجة سميتها الحاجه، ماشي شغلي انا، objet ولا image ولا اللي كان، باش تكون ديك الحاجة réelle ولا virtuelle اش خاص يكون؟ الا بغات تكون réelle خاص تكون هنايا قدام ال miroir هنا، بحال هادي دابا miroir، ها هي، ها الظهر ديال ال miroir هو هذا. Donc هاد البلاصة كامله، هادشي اللي كاين اليسار راه réel، راه réel، وداكشي اللي كاين هنايا على اليمين راه réel. هادشي هو اللي قدام المرايه. اما هادشي اللي على اليسار ديال المراية راه virtuel. هاد النقطة تفاهمنا فيها. دابا المسالة الثانيه. Donc مثلا نقول لك انا دابا المسالة الاولى، دابا A prime اش غنقول لك؟ Réel ولا virtuel؟ اش غتجاوب؟ غتقول لي راه réel. غادي نقول لك A réel ولا virtuel؟ غتقول لي virtuel. علاش؟ لحقاش كاينه في الظهر. الظهر ديال ال miroir. حنا تفاهمنا على هذه. دابا بقات المسالة دابا شكون l'objet، شكون هو l'objet وشكون هو l'image. يلا الا بغا نعرف، ركز معايا في هذه النقيطه الثانيه، الا بغيت نعرف شكون هو l'objet وشكون هو l'image خاصني نحيد بالنسبة دابا دائما ركز معايا عاوتاني دابا في هذه النقيطه. ملي كنقول لك واش l'objet ولا l'image خاصني نحدد بالنسبة لاش من système. مثلا هنا دابا هنا في هذا l'exemple شو لاحظ معايا، كاين عندك جوج ديال les systèmes، عندك ال miroir وعندك ال lentille اللي هي العدسه. ملي غنبدا نتحدث objet ولا image خص اول حاجة نسول راسي objet ديال اش من système و image ديال اش من système. دابا حنا كنهتموا دابا بال miroir. ولا بغيت نعرف شكون هو l'objet خصني اول حاجة نحيد ال miroir، نديرها ما كايناش باش نعرف راسي انا بعدا اش كان عندي في الاصل. وملي غادي نجي ندير ال miroir اشنو غدير ليا هاد ال miroir؟ غادي نجي نحيد ال miroir. دابا ها هي هاد ال miroir غنحيدها. donc في الاصل اش كان عندي؟ كان عندي هنا واحد lentille، هاد lentille ها هي، ها l'objet ديال هاد lentille اللي عنده علاقة بهاد lentille كان هنايا على اليمين. علاش؟ لحقاش les rayons، شو les rayons جايين من اليمين لليسار. هاد lentille اش كدير؟ كتجمع ليا هادوك les rayons. ملي غادي تجمع ليا هادوك les rayons في الاصل فين غادي يتحطوا دوك les rayons؟ غيتجمعوا ليا هنا في A. donc هادشي قبل ما تكون ال miroir. donc انا عندي هنا A هاكاك. donc اشنا هي A؟ A راها l'image ديال اش من système؟ ديال ال système اللي هو ال lentille. اما l'objet كاين هنا. دابا ملي غادي نجي انا ندير ال miroir، ملي السي غادي نجي ندير ال miroir، قبل ما ندير ال miroir كانت عندي شي A prime ما كانتش. اش كان عندي؟ كانت عندي A. donc ملي غادي نجي انا ندير هاد A، ملي غنجي ندير ال miroir ها هو ها. donc l'objet شكون هو؟ l'objet هو l'objet par rapport au miroir، l'objet ديال ال miroir اللي غادي دير الصورة ديالو ال miroir شكون هو؟ هو A. donc A هذا راه objet. وشكون اللي ظهرات عندي جديدة؟ النتيجة. شكون هي؟ دائما النتيجة كتكون هي l'image اللي هي A prime. donc اش قلنا قبيلة؟ هادشي اللي على اليسار، هادشي اللي على اليسار قلنا عليه شنو هو؟ قلنا عليه راه virtuel. donc هذا راه objet virtuel. ها هي هادي. في هاد الحالة عندي objet virtuel. شكون objet؟ ملي كنقول لك objet اشنا هي داكشي اللي بغيت ندير انا الصورة ديالو، هذاك هو l'objet. اما l'image هو داكشي اللي نتج عندي. دابا قلنا هذا objet، داكشي اللي نتج عندي نتجات عندي A prime. donc A prime راها image، ولكن image كي دايرة؟ image réelle لحقاش كاينه على اليمين ديال ال miroir. donc كنتمنى تكونوا تفهموا هذه النقطة لحقاش هي راه ساهله ولكن راها مهمة. دابا هادشي هو اللي كنت كنقول، هادشي كامل اللي كنت كنقول دابا هو هادشي، ها هو اللي مكتوب هنايا. دابا نديرو ال conclusion. Dans un miroir plan, si l'objet est réel, l'image est virtuelle. دائما في ال miroir فاش كيكون عندك l'objet réel automatiquement l'image راها virtuelle، فاش تكون عندك l'objet virtuel l'image راها réelle.